السلام عليكم. بالمناسبة واحد التمرين كيتعلق ب لا بارتي كونجوغي أو مرافق ديال بعض الأعداد، soit la racine de t plus 2 moins la racine de t moins 3 est égale à 1, bien sûr la racine carrée. La question, tu veux montrer que la racine de t plus 2 moins la racine de t moins 3 à point plus est égale à 5. Alors, on fait un rappel sur l'identité remarquable. Nous avons a moins b en facteur de a plus b est égal à a au carré moins b au carré. Le premier terme élevé au carré moins le deuxième terme élevé au carré. كيعطيني هاد الفاكتوريزاسيون. هذا هو ليدونتيتي ريماركابل اللي غادي نطبقها على هاد المعطيات باش نخرج لهذه هي. انا هنا عندي اون بوز بان راسين دو تي بلس 2 ايتيغال ا اي راسين دو تي موان 3 ايتيغال بي. وغادي ناخذ اسيدي لو بروميير تيرم ديالي دونك تي بلس 2 موان لا راسين دو تي موان 3. غناخذ هذا نيت ولكن بزائد la racine de t plus 2 plus la racine de t moins 3. وكيف كنعرفوا من كنضربوا في واحد العدد وكنقسموا على نفس العدد نيت كأننا ما درنا والو، او لا ملي كتكون عندي اون ايغاليتي متساويه كنضرب في لي دو كوتي بنفس العدد ما كنغير والو. وهنا باش نحصل على هذه القيمه هذه هي اللي هي بلس، وانا عندي هنا في لا دروات 1 كي ملتيبلي، انا ضربت في هذه القيمه دو كوتي غوش غنضرب في لو كوتي دروا، دونك لا راسين دو تي بلس 2 بلس لا راسين دو تي موان 3. فوالا ها هي ظهرت عندي لا رولاسيون اللي طالبني، ها هي جات في ليغاليتي، وهذه هي عطاتني متطابقه هامه اللي هي a moins b facteur de a plus b. اشنو عطاتني؟ le premier au carré la racine de t plus 2 au carré moins le deuxième au carré اللي هو la racine de t moins 3 au carré est égal la racine de t plus 2 plus la racine de t moins 3. وهنا لقيت سميتو. اذا هنا تيبقى لي ان افيكتوي هذا الكالكول هذا نالفي لو كاري كيحيد لي لا راسين كاري، لو كاري كيحيد لي لا راسين كاري. ا سافوار اون شوز انني تنخدم في لي كونديسيون ا تي سوبيريور او ايغال 3. هاد الكونديسيون خصكم تردوا له البال. تي سوبيريور او 3 علاش؟ باش يكون عندي لا راسين هنا لي تيرم سو لا راسين سوا بوزيتيف. اذا كانت سيبوزون الى عندي تي ايغال 3 دونك تي 3 plus 2 c'est 5 donc positif, 3 moins 3 c'est 0 donc positif, et ainsi de suite plus que 3 donc تعطيني des termes positifs. عوض مثلا ناخذ هذه la valeur absolue de t plus 2 moins la valeur absolue de t moins 3 est égal. انا هذه quantité positive donc تتبقى لي t plus 2 moins هذه ثاني كتبقى لي quantité positive donc ممكن لي نحيد سميتو ولكن غندير لها القوس est égal aussi. ندخل هاد افيكتوي هاد فاكتوريزاسيون هنايا نسامبليفي عفوا ننشر ديفلوبي. دونك تي بلس 2 موان تدخل على هادي دونك هي موان تي موان افيك موان سي بلس 3 est égal. دونك تي موان تي ça va simplifier وكتبقى لي 2 زائد 3 اللي هي 5. et donc la racine de t plus 2 plus la racine de t moins 3 est égale à 5. Voilà la première question ديال هذا التمرين هذا هو. دابا قال لك اسيدي montrer en déduire la valeur de t.
يعني يعطينا لا فالور دو تي. اذا خصكم تعرفوا واحد القضيه، راه التمارين سواء في الفيزياء ولا في المات راه كتكون اونشيني، وتيكون السؤال الثاني عنده ارتباط بالسؤال الاول. سيتادير هذه دابا اللي لقيتها ايتيغال 5 منها نيت غادي نخرج لا فالور دو تي. هنا في هاد الكونديسيون دابا ديال لا فالور دو تي غنطلق من هاد العلاقه اللي لقيت، هي لا راسين دو تي بلس 2 بلس لا راسين دو تي موان 3 est égal à 5. كناخدها هي نيت، دونك لا راسين دو تي بلس 2 بلس لا راسين دو تي موان 3 est égal à 5. انا عندي ان سوم دو دو تيرم est égal à 5 وما عندي فيهم لا راسين كاري، ما يمكنليش نحيد لا راسين كاري الا غندوز عن طريق ثاني لا بارتي كونجوغي. دونك تيبقى لي حل اخر، هو انني كان افيكتوي واحد لا ديفيزيون لا سيباراسيون ديال هاد 5 اللي هي تولي ديال 2 بلس 3. وهنا اون ابليك somme séparée. C'est-à-dire هذه implique soit t plus 2 est égal à 3 مثلا، et en même temps la racine de t moins 3 est égale à 2. خاصني هذا التي اللي غتخرج لي هنا نلقاها هي التي اللي غتخرج لي هنايا. الا لقيت التي اللي هنا كتساوي هذه، دونك هذاك هو لا فالور ديال التي اللي كنقلب عليه، يعني كيفيريفي لا كونديسيون. كان رومبلاسي التي بديك لا فالور هنا كنلقاها كتساوي 5. و دوزيام كونديسيون هاد لو تيرم ايت ايغال، نرجعو هذا ل 2 وهذا ل 3. دونك لا راسين دو تي بلس 2 ايت ايغال ا 2 اي لا راسين دو تي موان 3 ايت ايغال ا 3. وحده من هادو غتعطيني لا ريبونس. اذا انا ناخذ نطلق من هذه هي. الا خديت هذه هي لا راسين دو تي بلس 2 ايت ايغال ا 3، غن افيكتوي واحد élever les deux côtés au carré équivalente. هنا لو كاري غيحيد لي لا راسين كاري، غتولي دونك تي بلس 2 est égal à 9. 3 au carré هي 9 implique t est égal à 9 moins 2. donc 9 moins 2 est égal à 7. غنفيريفي نشوف الثانيه واش غتعطيني حتى هي t est égal à 7 ولا لا، سينو غندوز لهذه هي. et la racine de t moins 3 est égale à 2 équivalente. من بعد ما نفيكتوي ثاني لو كاري، في هذه الحاله عندي ممكن ندير الكاري. علاش؟ هذه سي اون كونتيتي بوزيتيف وهذه سي اون كونتيتي بوزيتيف، وممكن نحيد لا راسين كاري. دونك لا راسين غيحيد لي لو كاري، غتولي لي 3 موان تي est égal 2 au carré هي 4. ce qui implique que t est égal à 4 ونرجع عندها le 3. donc est égal à 4 plus 3 est égal à 7. donc la première, vérifier la condition. et كتبقى ليا l'ensemble de solutions في هذه الحالة هي هو أن t est égal à 7. ندير واحد لا جوستيفيكاسيون. إلا عطيت t est égal à 7 غنجي لهنا 7 plus 2 c'est 9 sous la racine plus 7 moins 3 c'est 4, donc la racine de 4. La racine carrée de 9 c'est 3 plus la racine carrée de 4 c'est 2 est égal à 5. alors juste voilà هاد l'exercice هذا اللي كنتحط عند المستوى ديال الثالثه اعدادي. وكنتمنى للمتتبعين ديالي ديال هذا الفيديو يكون عجبهم، نحاول نذكركم بالمتطابقه الهامه رقم 3.
وما تنساوش باش يجيكم الجديد دعمونا بلايك والاشتراك في القناة.